اقول لك ايه؟ قول. التليفون ده ماله؟ موبايل ايه؟ امم مش عارف موديله ايه كده، خده وقت علبه سجاير. طب ما تاخد المكنسه دي. يا عم مكنسة ايه يا عم انت عبيط؟ هات يا عم علبه سجاير يا عم. علبه سجاير. يلا يا عم. هديك اكبر علبه. خد صاروخ. ايه ده؟ علبه سجاير تكيف ابوك. صاروخ صاروخ. شكلها كيفه صح. روح اديها له. هو ده نوعه ايه بقى؟ ده اه نوعه شمشيني شفاتيني. السيجار شافشيني. هيكيف ابوك جامد. ماشي شكرا يا محمد حبيبي. اقف بقى. كمان كبر عليا الواد. خد يا بابا، جبت لك سيجار شمشيني يا بابا. ايه شماشيني؟ ده اسم كليوباترا اتغير بقى شماشيني ولا دي علبه جديده؟ علبه ايه اللي انا بقوله ده؟ يا جبت الكلب الخازوق اللي انت جايبه ده. يا بابا ده عم محمد قال لي اديهولك هيكيفك. خد بقى عشان يكيفك اهو. هو محمد، انا عارفه محمد ده. هو من ساعه اخر مره اديت له الصاروخ تحت